مسحي لها مضبب، شعلي لها الفلاش، زيدي لها صورتي déjà من قبل. وراني انت. دوك انا نصورهم، تبغي كاع من بعد نرسلهم لك، تحطيهم نرسلهم لك. صورت. صحيح؟ هاك. صورك انا مازال ال live، مازال حتى واحد ما طلع، راه يتلموا شوية parce que شحال ما درت لهمش live. شوفي غادي ندير لك بورتري. شوفي يا ليلي. هاك شوفي. شوفي. صورتك بهذاك البورتري شي كتصور bien. ال live عندنا راه هابط. coucou، السلام عليكم شيرات، مرحبا بكم عندنا. السلام عليكم. ال live راه هاود، دوك ما كنتش كاع قلت لهم بلي غادي ندير لهم live، طلعتهم ب live. كي راكم ça va؟ هاي تلايمو شوية ونوصل ال live نيشان. الشيرات على بالي بلي طولت عليكم، دا شحال ما درت لكمش live، راني عاودت وليت وجبت لكم معايا البنت الشابة ليلي. ما شاء الله ربي يحفظها. سلامتك حبيبي. الله يسلمك. واش فيه الوان؟ دوك نوريكم كاع les couleurs هذا اللي فيه هذا الموديل. شوفوا هذا الموديل تاع الساتان دخل جديد tendance. شفتوا جبت لكم هذاك تاع الفينا، عاودت وفرت لكم في تاع الساتان. شوفوا تاع الساتان كيجي شباب. حنا غادي نوري لكم، على بالي بلي ما غاديش يطلع ال live bien، بصح يقعد enregistré باش من بعد اللي كان لاهي كاع يشوفه. شوفوا هذا الموديل تاع الساتان كيفاش يجي شباب في لبسته. صور شي راح نوري لك باش تصوري هذه البورتري. راك تصوري بهذه. ندير فيديو ولا كاينه هذه، ديرها صاحبي ديونا ديرها portrait original. طيب. عرفتيها نقولي لي فيه هادي. دير لا ما ديرش فيديو، تصور صعيبة باش تعاودي تدخليها فيديو. ديري normal كي تبدا ديريها. الشيرات راني جاية عندكم. ليلي هضري معاهم شوية. حاضرة مع ليلي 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 حشامه ليلي. وراهم صحاب صحاب تيك توك يعرفوك. ما شطلع موسطا ما شطلع غاية غنى ال live بعدا يطلع، كوني بارطاجيو يطلع. عندك انا كنت درتي live في تيك توك. تيك توك تاعي عندي تيك توك، عندي واه الاخر. كنت غير ديري فيه في تيك توك تاعي. تشوفي شيماء صح ال connexion قال فيه. غادي يدوني لا محمد. جاتك شابة بزاف. ميرسي حبيبة ميرسي. وراكم الشيرات. شيرات يهضر عجبكم هذا الموديل؟ جاكتك بزاف شابه الله يسلمك. شو هذا ال modèle très tendance تاع شغل تاع الساتان تاع الصيف، حاجة خفيفة. شتي كي لبستي لبسه خفيف بزاف، même شباب في ال vert تاعو بال doré à l'aise. اي ضيق ما والو زعما. طبعا ستيكا oui بزاف شباب. اي الشيرات الله يفتح لكم. déjà لي اللي شافت ال live هاود قالت لي ال live راه هاود. وراكم partagez لي ال live كيما مداري، partagez لي ال live الشيرات باش يطلع ال live ما يتسينياليش. الله يفتح عليكم الشيرات اللي دخلتوا، malgré راكم فئة صغيره. اش عندك هنا puce؟ هنا جيزي جيزي، هنا طاح قليله. انا وراي قليله. شنو ندير؟ كاش جيزي هنا كاع. النجمة اللي راه طالع هذا النجمه. سلام سلام، كي راك؟ ça va لاباس؟ رايك مليح؟ والديك ça va لاباس؟ الحمد لله، الله يحفظك. شنو ندير؟ خلي connexion، ما تقدرش ديري، même انتي ما تقدرش ديري اللي عندك live. لا هي جيزي، عندها جيزي. رحت. ضحكي لي ضحكي، خاطيني انا flexi direct. راح ولا هنا مع الماما؟ خبرينا ولا كي حل نيشان حباباتي. normalement تعرفوا في سلامان، pharmacie بريكي، في الدورة تاعها en face صدوقي. en face صدوقي، واه صدوقي en face ليه. ولا ديري لنا فيديو على المكان المحل. OK دوك ندير لكم فيديو ونطاقيه لكم في la page، ماشي مشكل. دوك دير لكم ثاني ليلي بعدا تصنعي لهم كاع vidéo vlog و ça y est باش يعرفوا وين. 26 قليل ال live الشيرات. الله يفتح عليكم parce que ال live راه يتسينيالا، les commentaires ماشي طلعوا عندي باش يكون live شباب. partagez لي عندكم باش ما يتسينيالا ما والو. malgré راكم غير شوية وتقدوا تبارطاجوا وتطلعوا لنا ال live bien. OK ça y est. طلعت شوفي باش ما يطيحش هاك صح. OK دروك هاكا صح. اللي تهضر غير بدا صافي كدا التيك توك فاطمه. ماشي انت هذا السهلة. لا نبغي تيك توك، خدمتي تيك توك. الشيرات وراكم لكم هنا. وا طالع. ما عندي زوج شحال طالع، عندي واحد في 300 وواحد في 700 تقريبا. 700 شتا اللي درت لك في الأربعة. قلت لك شحال ال prix تاع القفطان؟ ارسلي لي في ال privé نقول لك ال prix. راكم عارفين الشيرات كاع كي ترسلونا في ال privé نقول لكم كاع. نقول لهم les prix اللي قالت لي قولي les prix. قولي لهم هذا le prix تاعو يدير 23 هذا القفطان. هيا ليلي قالت لي lancer لهم prix، انا ما نعرفش lancer les prix، ما بغيتش نرجع لها كلمتها. هذا le prix تاعو يدير 23 الشيرات، والاخر تاع التيل يدير 22. راكم عارفين هذاك ال prix كاعكم تعرفوه. هذا ليلي وريه لهم، جبديه لهم شوف. هذا جبديه من ال cintre. هذا يدير 22 وهذا يدير 23. هذا ال prix تاعو يدير 22، هذا يدير 23 تاع ال satin. Parce que راكم عارفين بلي ال satin toujours تكون prix تاعها غالي وزيادة على هذا ال modèle. Ça y est الشيرات انا قلنا لكم les prix. L'adresse s'il vous plaît، l'adresse قلنا لكم في سلامان، سلامان en face الصدوقي، en face الصدوقي. هاي الشيرات عباكم طولنا عليكم شوية ال live باش ما يكونش طويل وكاع يفوت live شباب. بارطاجوا لنا ال live صحاب الفيسبوك باش كاع تشوفوه. يطلع شوية، يطلع شوية. ايوا وين راكم؟ صح باقي نهضر ديري الحساب ما تهضرش. قالت لي قلت لها تهضر هي. وري ليلي جبدي لهم شايفين الغوش. صافي شدي لها عطيها ترفد في يدها ال vert وال rouge ال noir غادي تلبس، عطيها لا الروج هذا كيما ال vert. كيما ال vert. شوفوا الغوش. هاكي اللي رفتيهم في اتي تليفون. ولا فيه الغوج. اعطيها ثاني ال noir ترفده، ما تلبسهاش وصاي باش ما نضيعوش الوقت. اعطيها تشوف. وكاين le noir، شوفوا le noir، فيه les trois couleurs، كاين ال rouge وال vert وال noir. ال rouge شيره باقية حبه تاليه، غير باش يكون في علمكم la taille كبيره، راهي باقية حبه تاليه، اللي عندها الزهر غادي تطيح فيها تديها. باقية ال rouge la dernière. كاين ال vert راه كاين، عاود دخلت منه، وال vert تاع ال satin وال vert تاع ال tulle، les deux. هاكي شي معلقيهم، اللي عجبها شي موديل دير لنا capture، ترسل لنا في ال privé نجاوبوكم. abonner. ديروا abonner في la page، déjà راني درت لكم live في التيك توك وفي الفيسبوك. كي دير لكم numéro في تيك توك. واه نحط numéro طاقيت. صح. درت لهم انستغرام، كلشي، فيسبوك، كلشي. اللي عجبها شي موديل دير لي capture، ترسله لي في انستغرام ولا تعيطوا في فيسبوك ال numéro. ولا تعيطوا ال numéro في الواتساب نجاوبوهم. صافي. هيا صح، باش تلبس هذيك، باش ال live كي بعدا كي sponsor يبغي يكون زعما ماشي فايت بزاف minutes، يكون قليل. جمع. هيا وراكم. ملي تعرفي تلبسي، تعطيك وحده غوش كيما هذيك راهي داخل. هادي الغوش. واه لبسيها، دوك تجي هي تعاونك لحالك باش بالخوف نكملوا، دوك تبدل لكم موديل واحد اخر وتجي. خلاني شي تخليتكم وحدكم ورحتي. روحي لها، روحي لها، روحي روحي فوتي. سمحوا لنا شي طولت عليكم، ما تطولوش في اللبسه. ديري تليفونك راه هنا. الشيرات كاش استفسار ولا كاش حاجة قولوا لي حبيباتي، كاع نجاوبكم. le temps اللي راه يتبدل وتعاود تولي. بنت لي ندور لكم ال live منا باش تكونوا à l'aise. غادي ندوركم معايا في الحانوت باش يكونوا à l'aise كيبدلوا en même temps نتوما تشوفوا clair et net. شي ما هو شي rideau، الله يفتح لكم شي سمحوا لي دقيقه، عطيني فتحت انا التليفون تاع rideau. هكا باش l'éclairage تكونوا تشوفوا فيه الناس. شيرات غير سمحوا لنا شوية على ال retard parce que راهم هيتبدل. صحاب تيك توك راكم راقدين، فيسبوك راهم خير منكم. وين راك؟ تليفونك ها راه. جاتك كارثة. شابة بزاف. شابة بزاف كي جاتها. شيماء تصوريها. ورا تليفوني. ما درتش لهم يا درا شيرات، شفتوا هذا ال modèle nouvelle collection؟ وراكم شيرات هذا الموديل الجديد اللي دخل، شفتوا كي داير في اللبسه تاعه حاجة روعه، فيه الغوج وفيه le noir. شوفوا الغوج تاعو كي شابه. شيرات au moins les commentaires هكا باش نعرف بلي عجبكم. بالتوفيق بنت بلادي، الله يحفظك حبيبتي، ربي ينورك. مرحبا بعمري. هذه عمري تصور. واه كيشبه في لبسه تاعها. شوفوا منا يجي مدراسي وفوقاني هذا غير ينحط. عندك هذا راه كبير ويكون واه هاكي صوراني. عجبك؟ نصورك كيما قبيلة هذيك ال application. طلع صحيح. يا درا الشيرات، OK راه نطول عليهم في ال live باش يكون live شباب. يا درا الشيرات، شفتوا هذا الموديل كيفاش؟ جيب لها شي من ال noir، عطيني ال noir تاعه باش توريه لهم. هذا الشيرات هذا الموديل فيه ال noir وفيه الغوج. هذا الموديل بزاف شباب وخفيف تاع الصيف، déjà راني خدمت منه عام اللي فات بصح ماشي كيما هكا شباب. جاي تاع الخامسة بالك راكم عاقلين عليه وعين. ثاني هذاك دار ضجه كبيرة كاع بغيتوه، وهاد الخطرة دخلت لكم هذا الموديل تجي في الفيرزاتش. شوفوا الموديل كي يجي شباب، يجي chargé، تجي فيه وريه لهم. شوف تجي فيه هذه الفينة من الفوق، يجي فيه le noir. شوفوا ال noir تاعو ثاني trop classe. شوف تجي فيه ال noir، شوفوا ال noir كيفاش يجي شيماء كدير les photos. شوفوا في ال noir كيفاش يجي شباب. والغوج اللي لابساتو معنا ليلي ها قدامكم راه باين. دوري غير اللي يوري لهم هكا، دوري باش يشوفوا بيه. باش ال live يكون خفيف. حقا اللي عطيتوني ساعة لبستها الكحله باش ايه باش عاودي ديري تلبسيها. ايه روحي لبسيها روحي. اي ثم داتها معاها. هذه واه هي روحي شيما خفيف ليلي لعبوا خفيف ال live راه يهود ويتسينيالا. الشيرات مرحبا بكم. محمد نقرا شوية les commentaires le temps اللي بدلو. شريت live تاعها ليكم. ال live راه يتسينيالا parce que les commentaires راهم يتبلوكيو. علاش يتبلوكا؟ parce que ال partage ما راش بزاف، خاصكم تبارطاجيو باش تشوفوا ال live. راه كاين plein de surprises، راه كاين les modèles واو شابين كيما مدارين. نجيب لكم حاجة شابه كيما وعدتكم، toujours top، toujours حاجة fort. الله يفتح لكم شيرات partage ال maximum، طاقوا صحاباتكم حباباتكم، ونوري لكم كاع les modèles اللي كاينين شابين. في التيك توك راه هاود ال live، هاود بزاف. وشتو الشيرات، ال signal راهي تقطع، على بالي قلت لكم الشيرات كي تبارطاجوا ال live وتكثروا les j'aime، les commentaires، تولوا تقدوا تشوفوا ال live bien. c'est normal هكا يتقطع، لان انا عندي هكا يخرج لي، راهم يكتبوا لي بلي راهي تسينيالا. فهمتوا الشيرات؟ على بالي راني نقول لكم. ها تلبسيها موراها باش ديري هذاك الفيديو ليلي، تخلي كملوا ال live وتصوري من بعد كاع كلشي. صح، روحي كملي هذا الفيديو. وين هذه ال rose؟ الموف، عطيها الموف. ليلي، جبدي لي هذيك الموف، روحي جبديها. واو، ايوا هاك هذه ديريها هاك كيما درتي. شوفوا هذا ال modèle ال noir في لبسته كي شباب. روحي روحي صوري بعد. شدي، لاخاطش علاه ال live يتسينيالا كي. روحي انت باش تمدي لي هذا. هيا راح صوري، عطيها التليفون. روحي منا. كي تعطيني الاخر حط. حبستيه. بانت الموت. روحي ليه، حطي التليفون. شيرات، شوفوا ال noir porté كيفاش يجي شباب، باش ما نطولوش عليكم. شوفوا ال noir كيجي شباب في لبسته، يجي بزاف. عباك تاع تيك توك كنت نحبسه، ما راهش كاين كاع. ماشي، مانيش عارفه مالها تيك توك تاعي. مش عارفه، عباك يبان لك connexion راهي قليله. باش نصور بيه ما فهمتش، ما فهمتش. ديري les vidéos، شوفي طاش ديري. قال لك les vidéos حبسي. les vidéos هما اللي يطلعوا، على بالك بغيت نصور بيه. كل ديري لي تيك توك من عندك. قولوا على غنية ونديري normal. انا قلت نصورك ب les vidéos بعدين نخدم لهم الغنى. لا، ديري لي ثاني تيك توك طلقيه وديري ثاني les vidéos، مع هذا الوقت الستة يطلعوا. صح. بغيت normal بخاتك مضاربني في ال live. عملي. ليلي تصير صحيح ندير لك بهذا. ما تخمش، ندير لك فيه انت بلا فيت شاب. دوري لي ليا باش نشوف. ايوا جاتك شابه. كي ديري هذاك ولا يطلع كي تكتبي هكا ينطاقيك. هيا روح صح روح. هذا الشيرات déjà وريتهولكم الساعة، شافي ليلى وليلي وريها فيه ال vert. بعدين انا ندبر راسي في les vidéos اللي غادي نديرهم هكا. ها عندك، شوفوا فيه ال vert وفيه ال noir وفيه الغوج. هاك شوف، هاي جيبي تشوفي. جبتوه غسلتوه هنايا صافي. لا عاود راح ديري. تعرفي شو ديري؟ لبسي دروك هذاك تاع الكيمونو، لبسي الموف دروك هذيك اللي عطيناها لك. الموف تاعها شي ما شوفي لا طيق بال تاعها ماشي صغيره، كبريها شوية. سيس يا دا الشيرات، شفتوا les modèles مع ليلي. les commentaires ماشي يطلعوا لي parce que ال live راه يتسينيالا. الشيرات لا يفتح عليكم، بارطاجوا لي ال live ال maximum باش يقدي ما يتسينيالاش. هذا ما كان. هاي هاي روحي لبسي الموف واحد. انا عندي يقعد هاكا مسا بعدا ندير له. عندك انا تاعي الانستغرام بعدا ندير لك فيه، طاقيني فيه واحد. هيا روحي روحي بسلمى. شيرات، كتبوا لي les commentaires parce que les commentaires ماهمش يطلعوا لي. كاش وحده راهي هنايا المي راكم هنا فئة صغيره، كتبوا لي غير commentaire باش نعرف، parce que les commentaires راهم حابسين. شفتوا هذاك الموديل هذا اللي لبساتها لكم ليلي، راه كان كمل اللي سقسوني عليه. برافو، هادو راهم دير في les j'aime، merci حبيبتي. هذاك الموديل اللي عجبكم بزاف اللي لبساتو دروك ليلي، راني عاودت وفرت لكم منه، كاين بزاف سقسوني كان كمل. الله يسلمك راحة. يا روحي صح. شيرات، même هادو les modèles داك نهار درت لكم عليهم story بلي هادو كاع عملنا les modèles راهم promotion. شيرات، هادو كاع راهم منا ب 6000، باقي كانوا الله يبارك كانوا بزاف، باقي درك غير حبيبات كاع راني درت لكم 6000 دينار. مرحبا بكم شيرات، déjà شحال من وحده جات و profitاو وداو منهم les modèles هادوك تاع الغوتشي تاع الاخرى، كاع راهم promotion. ودخلت لكم les modèles تاع خفاف تاع الصيف، حاجة شابه. تاني نوريكم les modèles هنا هما يلبسو، كاين شي صراحة اللي ما يبانوش الله نوريكم. كيما شتي تشوفوا هذا الشال تاع الفيرزاتشي راه باقية حبه تاليه، ها voilà حبه تاليه. هذا الشال تاع الفيرزاتشي شوف يجي بالهدوب، يجي معمر كاع chargé، حاجة classe همي ما يدي موضة ما والو، ما فيش les couleurs هذوك تاع القوس قزح، حاجة شابه. نوريكم كاع les modèles اللي راهم كاين اللي راهم باقيين عندي في الحانوت. خليهم كاين هاد الملايات، هاد الحبيبات راهم باقيين. شوفوا les modèles الشيرات en même temps باش ال live يكون شباب وكاع. هادو الشيرات les modèles اللي راهم باقيين حبيبات منهم. شوفوا الشيرات، هذا راه باقية حبه تاليه la taille كبيرة la grande taille، حبه تاليه تاع الفيرزاتشي. هذا الموديل اللي دار ضجه normalement كاع راكم تعرفوه. وبقات لي في ال vert، في ال vert راه باقي تاني زوج حبات، راه باقي la taille 44، la taille كاع صغيرة 44، وراه باقية 46 وال 50 وال 50. هادو الشيرات هذا الموديل. وعندي هذه الملايه ثاني شديت شو رميسه هكا، راه كاين هذه الملايه ثاني حبه تاليه هذه تاع الفيرزاتشي. شوفوا كي تجي شابه هنا في اليدين، هذه ما تبانلكش هكا حتى تلبسيها. شوفوا كي يجوا شابين، شوفوا les détails تاعها، شوفوا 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 الشيرات. هذه الملايه بزاف classe، شوفوا كيفاش تجي هديه تاع الصيف، هذه هي وقتها، تجي من تحتها هكا transparente. ومرة ولي ثاني شوفوا مرة ولي شنو تجي فيها، وراها شنو نزيد نلبس. كي جاتك ما شاء الله جات هذه غير كتلها تصاور. وراها شنو نزيد نلبس، موراها شنو تزيدي تلبسي، نعطيك باش تلبسي. نعطيها الفيغ شيماء، الفيغ هذه وراها هذيك هذه. رميسه جيبي تشوفي la poche يا اختي، كانت هنا la poche غنبان يخاف نبان في ال live. هيا هكذا ها الخط هذيك شحال لبستها quelle taille؟ شيماء شيماء جاوبيني، quelle taille لبستها؟ 6. قولي لي ثاني la poche. ال live déjà راه يهود، ما نبغيش ال live يكون ثقيل. طلع شوي. انا مانيش تعرف هاي جاية. شفتوا الشيرات كنت نوريكم في الملايه en même temps. شوفوا هذا الموديل تاع الملايه كي هذه راه باقية حبه تاليه تجيب les pressions هكا، شكون تلبسيها وتخرجي ما تقعديش تحوسي على la fermeture تطرطق. هادو des pressions، شوفوا شوفوا كيفاش مخدومين، حاجة شابه. وهاي هو الموديل دوك جيت نوريكم ليلة هذا ال robe de soirée تحفة، هي بروحها l'a adorée جاتها بزاف شابه. شوفوا هذا الموديل دخلتها لكم جديد، الموف تاعو. شوفوا عبا كي بانت لي الضو تاع الاخرى ما تبان راهي لا في les photos. تشوفي ليلي كي تبان، واه هي صوريها صوريها ليلي قد ما تشوفي في الوسط. شوفوا هذا الموديل يا درشيات، هذا الموديل عجبكم؟ هذا الموديل بزاف بزاف شباب في اللبسه. شوفوا كيفاش يجي في الصدر chargé، شاها تحفة. هذه العالمية جاتها بزاف شابه، top top كاع يقولوا لك top ما شاء الله. هاد la robe بزاف classe، شغل la couleur ماشي مطلصه، تخرجوا شوية على ال vert على الغوج على même جاية بال argent، شغل حاجة روعه جديدة. شي ما دير لها فيديو تتمشى تصاوير باش بعدا نطلقوها في الليل. يا درا الشيرات كي جاتكم هذه la robe؟ هذه la robe فيها كاع les tailles من 44 حتى ل 50 شيرات. هذه تلبس la grande taille، نقول لكم بلي عندي. الله يبارك، الله يسلمك حبيبتي، مرحبا بك. classe بزاف والله، كاع عجبتهم. عرفت هذه la robe غادي دير بوب top. يسلمكم. هذه شحال حبيبتي؟ رسلي لي في ال privé نقول لكم les prix تاع هاد la robe شحال. قولي لهم شحال ماما. قلت انت كي درت les commentaires. هذه دير، هاد la robe دير 24 2 مليون 400 شيرات. ماشي بزاف، ماشي بزاف، شابه وكاع. هاد la robe de soirée كنت تحوسي لي في الصيف شا تلبسي حاجة classe، خطبه، خاتم، شوفه كيما يقولوا، تلبسيها عرس، n'importe quel événement تلبس. اي الشيرات لا يفتح لكم، قلت لكم اني جابت لكم الصوالح غير شابين، انا بغيتكم تبارطاجوا لي ال live. كاين اللي يبغي يغطيها هنايا في الصدر، ماشي كل واحد وكيبغي يلبسها، كل واحد وكيبغي يلبسها. شابه هي، شابه وهي ما شاء الله، بخي هبال والله. الله يسلمك حبيبتي. cœur blanc، cœur blanc رميسه normalement. لا مرحبا بك حبيبتي. شابه وهي، شابه وهي الله يبارك، زعما poupée ما شاء الله، كلشي فيها شباب. prix هبال وا prix شباب، prix شباب وا prix شباب. ما كاين والو، ما كاين والو. هاي انا جبت لكم حاجة قلت لهم ليك تلبسوها كاع الولاد ندخلها لكم، وتلقي قليل اللي لبستها ماشي كاع. ايوا هذه تلبسيها وحدك. انا عندي كي غادي تديها عندي حبيبات، ما غاديش تلقي وحده اخرى ثاني لبستها. انا نجيب غير حاجة المفقودة، فهمتوا الشيرات؟ même شغل لبستها حاجة نخرجوا من القفطان. oui عمري نيشان، مرحبا بك حبيبتي. زيدي قشي الاخرين، قش الاخرين ما فهمتكش حبيبتي. شنو نزيد؟ دوك نزيد كاين les modèles غادي كاع نوريهم كاع تشوفوهم كي يجوا لابسين عبيه باش ما نطول لكمش ال live. وال live كان نيت سينيالا، الله يفتح عليكم. بارطاجوا لي live، رميسه ال partage مستحبلوني بال signal حبيبتي. صوالح كاع classe وشابين. يحفظك جواد حنان، الله يحفظك عمري، merci beaucoup. مرحبا بك حبيبتي، بكم نتوما راني نجيب حاجة غير top. ديروا versement؟ oui حبيبتي نديروا versement، y a pas de souci. واللي سقسوني على الحانوت، حنا جايين في مستغانم في سلامان en face صدوقي، صدوقي راه معروف هنا à côté. وراني نجيب لكم غير حاجة نبحث عليها هذيك الحاجة الشابة ونجيبها لكم. وعدتكم باللي بوتيك شانيل يجيب لكم غير حاجة top، وراني نجيب لكم les mannequins غير بوبيات غير الله يبارك. ديروا concours s'il vous plaît. oui نديرو concours حبيباتي تاع ال partage. انا toujours à chaque live نطلق فيه ال concours. اللي تبارطاجي بزاف راهم déjà يعرفوني، شيرات بزاف بارطاجوا معايا وربحوا معايا بزاف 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 les cadeaux. لا ان شاء الله راكم تفرجوا هنا، قولوا لهم دوك يكتبوا لكم les commentaires ولا يقولوا لكم بلي اللي ربحوا معايا بزاف فئة كبيرة. قولينا تورينا الدواره باش نشوفوا موديل غاية. تورينا الدور، روحي لي يشوفوك برا ولا parce que يشوفوك في l'arrière. اما شي ما ديري لها تاني هكا من عندنا فيديو. كاش مسابقة؟ كاين حبيبتي مسابقة، toujours كاين مسابقات، كاين كلشي. انا تعرفوني باللي فحشوشه ونقلشكم. اللي تبارطاجي لي قال لك وريها لنا مرة ولا روحي تشوفي دوري مشي شوفوها. شوفوا مرة ولا كيفاش تجي شابه، راكم تشوفوا فيها شغل تجي سيغان. déjà ال mannequin لبستها ولي اللي لبستها شي ما كل حوته، surtout اللي تكون عندها la taille كيما انتي زعما الله يبارك. انا نحوس نسمع تحس. لا اختي راكي غاية، شو تصنعي والله لا راكي علامة poupée ما شاء الله. يا ورينا باش ما نتحمسوا ونزيدوا نبارطاجوا. انا toujours ندير لكم حاجات غير شابين، راكم عارفين. اللي بالعيد شوفي ال live هكا نروح نجيب لهم بالعيد شوفي باش ما يبانش، نوري لهم هذه في ال partage. شكون على بالكم اللي غنوري لهم. شوفوا الشيرات هاكي لي هاكي وري لهم هادو هديات ال partage. هادو كي شابين، درت لكم Louis Vuitton وال Gucci، هادو صحابات ال partage. وراهي اللي قالت لي دروك نبارطاجو شري لها هديه. ايا وري لي ولا اللي تجي تشري، اللي تجي تشري. شوفوا. هذه هديه ال partage، اللي تبارطاجي بزاف تربح معنا بدعية من هادو البدعيات، يا غوتشي تتخيري غوتشي ولا لوي فيتون. وغادي ان شاء الله نربح زوج ماشي وحده، تسمى في زوج تدوهم بيناتكم، تخيروا شكون اللي يطيح فيهم. صاي الشيرات، شتي هذا الموديل كي شباب؟ شباب بزاف. شتي كي داير خفيف، تخرجي. خرجه هذا. هذا في الصيف داير ضجه. شباب بزاف. مرحبا بكم الشيرات. قلت لك راني أنا هنا هنا. شباك، مرحبا. اي حبيبتي ورولي. درتي ال filaire، سمحي لي خرجت على موضوع. قالت خرجت على موضوع. filaire عند فيصل هذاك تاع les HLM. dermatologue. عندنا clinique تما، هذاك ال clinique الباينه، هو هنا في كاين هو واحد واه. واه دار هنا شباب، c'est vrai. شتي ال boucher وين جاي ال boucher؟ واه. عرفتي هذاك الكبير كسموه قارة. قاره. boucher قارة اسمه هنا ماما. واه. تو إيه boucher قارة، تو تلقوا بلاكا باينة هكا، هو جاي على القنت. هيا ها وريتها لكم مسكينه ليلي، وريت لكم كاع وين جاي وكاع. يخدم علامه، انا jamais خممت ندير هادو الصوالح بصح يخدم. خدم لك شباب. يخدم علامه. واه خدم لك علامه. عرفتي وين جاي؟ طبيب ماشي طيب ايوا هذه هي، لازم ما ديرش عندك انا coiffeuse. ما نديرش عندك coiffeuse، لو كان تكون اختي حبيبتي ما نديرش. عندك الصح، انا تاني ما نبغيش على coiffeuse، ما نخربش، بصح طبيب تكوني. طبيب راه بورقته. ورقته. تصرا لك حاجة باصي. نيشان، بصح oui. هي تقول لك عرفتي درتي. نيشان حصلها فيك، نيشان نيشان. الطبيب تقعدي مضمونه، même stérile، كلشي عندها نقي la cabine. اي الشيرات راكم شفتوا تاع ال partage. ليلي روحي لبسي لهم هذيك الفيغ باش يبان ال live يكون خفيف. واه تاع الساعة روحي لبسيها. شفتوا الشيرات هوالا les modèles تاع البدعيات تاع اصحاب ال partage، وين رايكم اللي قلتوا لي نبارطاجوا باش نربحوا؟ هوالا شوفوا les partager بزاف le live maximum، طلعوه لي 100، نزيد نعطيكم robe de soirée التالية ندخلها لكم في ال partage. يطلع ال live 150، اللي تطلعه لي ال live توصله لي هذاك الموصل تربح معايا robe de soirée الغالية عندي هنا في الحانوت، نعطيها لكم. هي هذه التاليه، هادو زوج يقعدوا في ال partage ويطلع ال live plus وترسل لي les captures باللي بارطاجت bien ويطلع لي ال live، ندير لكم robe de soirée، ال robe de soirée التالية الغالية هنا عندي في الحانوت ندخلها لكم في ال concours تاع ال partage. زيدوا تحمسوا غير شوية يطلع لي bien نوريها لكم شايره la robe. عمري بارطاجي 30 groupes، يحفظك عمري رومانسا، يحفظك حبيبتي. لك تربحي رومانسا، تستاهلي باش تربحي. اي يا الناس راه غير تبارطاجي بارطاجي في ثلاثة comptes، خلي لي تاع لوي فيتون. اي حبيبتي زيدي زيدي ال live، شوفي راه عندي 60، au moins يطلع ال live bien. وانت حاجة ما كي خاسرة والو، كي تبارطاجي لي le live ارسلي لي les captures في الواتساب تاع ال numéro اللي في la page. انا كاع نشوفكم toujours، انا active مع صحاب ال partage، كاع ما ننساهمش، كاع ما نلعبش. صوالحك كاع شابين، يحفظك حبيبتي، يحفظك عمري. صوالحك يحفظك حبيبتي، مرحبا بك عمري. ان شاء الله نقعد غير نجيب لكم هكا الصوالح شابين. غطيتك ما تبانش يا درا الشيرات. هيا وراه المولات، وراه ال partage، وراه ال partage. خافك ال live الاول كان راقد وكاع كون غير من دروك هكا عاود حيا. هادي غيبه، توحشتك ماريا. ماريا حبيبتي عمري توحشك الروح ان شاء الله، مرحبا بك حبيبتي. سلام، وحده بارطاجت رجلي فيديو تاعك، اول مرة نشوفك ال live تاعك. مرحبا بك حبيبتي. عشتو كي بارطاجيتو راه بداو يدخلوا حباباتي جدد، مرحبا بكم. شيرات هماله les cadeaux تاع ال partage، راني نعاود نوريهم لكم. هادو البدعيات راكم عارفين شحال كنت نبيع فيهم، c'est des vrais cotons. شوفوا كيفاش يجوا معمرين ب les strass. شغل نعطيكم حاجة شابه علاه هكا باش تحمسوا وتولوا تبارطاجوا وتقعدوا actifs معايا. انا عندي وحدين يبارطاجوا معايا، دوك راهم قاعدين ولينا حبابات ولينا. راهي هنا ماريا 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 ماريا، هذه كانت بارطاجي active معايا، شغل قضبت كيما قالت لكم سليمة كي تكتبوا page وقعدوا معاها fidèles ما غاديش تخدلكم. انا هذه ماريا ولات شغل اختي، انا عطيتها la page complète page complète، هي تجاوب، هي تكون هي راهي هنا تبان لك دوك تطلع لكم، هي اللي تجاوبكم. tellement ريحت لي وريحت لها، ولات صاحبتي حبيبتي غير من ال partage. عطيتها la page complète عندها محطوطه، هي تجاوبكم، انا ما جاوبش، هي تجاوب، هي دير كلش. ليلي عجبوك؟ هذه راهي دايرة 19. شابه بزاف. الشيرات. هاي ال live دا يطلع. الله يحفظكم، ربي يحفظك وربي يخليك، ما شاء الله. هاي لا ماريا دخلت، قلت لهم ماريا راهي بنتي واختي وحبيبتي، وعطيتها كاع الفيسبوك. هذه غير تاع ال partage. انا فيسبوك معاها ما ندخلش، ما نجاوب حتى وحده، هي تدبر راسها في الفيسبوك، عطيتها لها كاع. قولي لهم ماريا راكي دخلتي هنا، déjà كنت نهضر عليك. سلام حبيبتي، جديدة معاكي حبيبتي شيراز، مرحبا بك عمري، مرحبا بك. اي الشيرات بغيتكم تبارطاجوا لي ال live، راه هما لا هديه المسابقة غادي نخليهم لكم في يديا، وقلت لكم le live يطلع bien غادي ندخلكم robe de soirée داخله في ال concours. شا قلتوا عليها تاع 23 24 غادي ندخلها لكم. وين هذا المحل؟ يا درا هذا الموديل، هذا الموديل كان كمل وعاود دخلت لكم. هذا الموديل كمل وعاود دخلت لكم منه. شو لما كنتي شابه تولي شابه، تولي شابه يا درا، يا درا. ليلي كاع les modèles عجبوها الشيرات. انتي ليلي موسطا صاحبة صباح، واه صباح نيشان. خطره جاية شوفوا، خطره جاية نزيد نجيب لكم شابه صباح. واه صباح راه جاية، جاتنا الليلة. يا صاي، خطره جاية نجيب لكم صباح. هي انا عجبتني ليلي صور حقاي جواله ليلي، خليها هي تورينا ما تبدليناش ماركة وعليها. صاي غادي ليلة تقعدي abonnée معايا، ليلي abonnée على ال chaîne. صاي غادي نولي نجيب لكم غير ليلي، ما كاش حاجة واحدة اخرى. بغيتو ليلي هيا صحة ليلي mais جات عندنا، خص يطلع ال live يتبارطاجا au moins هكا باش تفرحوا لي. ليلي déjà قالت لي ال live عندك راه هاود، ما راكش طالع. شنو قلتي لي قبيل؟ هاود بزاف بزاف. هيا ليلي جبتكم ليلي، بارطاجوا ال live. تبيعي جملة؟ لا حبيبتي ما نبيعش جملة، في رمضان كنت نبيع جملة.